عليكم بنات، السلام عليكم مشاهدينا الكرام، ان شاء الله كلكم راكم على خير وبخير. اسمحوا لي غيبت عليكم تقريبا واحد الاسبوع تقريبا. كما كتعرفوا العيد صغير، تجهيزات، السفر، ضيوف الى غير ذلك، كل هذه الاشياء كتاخذ منك واحد الوقت. وفعلا بغيت نعطي وقتي لوليداتي، لداري، الضيوف اللي كيجيو هكا، ناخذ الوقت ديالي يعني في التجهيزات، ما ندركش راسي، ما نطيش في واحد الستريس اللي يكون كبير. وفي نفس الوقت توحشتكم واحد الدرجه ما تصوروش، توحشت التعليق ديالكم، توحشت كلامكم الطيب، توحشت جميع السيدات اللي كيخليو لي التعليق، يعني اول باول. مجرد انني نوضع فيديو كنبقى نتسناهم انهم يخليو لي تعليق، واخا ما عمري ما شفتهم. فكيكون سبحان الله كتكون واحد الرابطه قويه بين صاحب القناه والمشاهدين، خصوصا كما قلت لكم الناس اللي كيحطوا تعليق دائما. فشكرا لكم، شكرا شكرا شكرا. هذا الفيديو هذا بغيت نشارككم فيه كثير من الاشياء، بعض الوصفات اللي جهزت للعيد الصغير، ايضا شنو لبس بنتي، من خديت هذه الاشياء كاملين، ايضا وجبه الغداء. الحال الناس اللي عندي في الانستغرام والفيسبوك كانوا متبعين معايا كل جديد، تنظيم طاوله الفطور وشنو جهزت الى غير ذلك. اول شيء معنا هنايا جهز معكم حلويات. هنايا جهزت قوالب البسبوسه على شكل قوالب صغار، كتجي لذيذه ومميزه. المقادير كما تعودتوا معايا ساهلين: جوج بيضات، كاس ديال الزيت، كاس ديال الياغورت، ايضا كاس الا ربع من السكر، خميره ديال الحلوه وفاني والقليل من الملح. اللي كنأكد عليه هو العبار غيكون بالكاس ديال الياغورت او كاس ديال الدانون. هنا الطريقه سهله كما تعودتوا في تجهيز الكيك، وكنجمعوا جميع المكونات ديالنا. هنا من بعد ما دهنت القوالب جيدا بالزبده، وايضا كنرشهم مزيان بالدقيق. كما كتعرفوا هذا النوع من القوالب كيكون فيهم دي ديتاي صغار، فضروري اننا نهتموا بهذه المرحله هذه، ندهنوهم مزيان باش ما يتخسروش لينا لي كيك ديالنا او قوالب الكيك الصغيره او البسبوسه الصغيره. وصافي من بعد كنوضعوا الخليط ديالنا. فانا كنستعمل هذه كتسهل عليا المأموريه، اللي ما عندوش كيدير الملعقه او المغرف او اللي كان، وكنستفهم في صفيحه الفرن اللي كتدخل لكم من الفران. هكذا كتكونوا متاكدين ان القوالب ديالكم ما يتحرقوش لكم، والطياب ديالهم كيمشي طياب متساوي مع بعضهم. خصوصا القوالب كيكونوا رقاقين بزاف. ندوزو مباشره التجهيز. السيرو اللي نسقيو به هاد البسبوسات الصغار اللي عباره على كاس من السكر، نصف كاس من الماء، وعصير نصف حامضه. جميع المكونات غنحطوهم على النار تقريبا من 5 دقائق حتى ل 10 دقائق، يعني تجانسوا لينا هاد المكونات والسكر يذوب جيدا. من بعد كناخذ القوالب اللي جهز. كما كتشوفوا جهزناهم بجوج ديال الاشكال. الشكل الاول اللي عباره على الشكل ديال المول العجيب هو شكل صغير، والشكل الثاني يعني بسبوسات عاديين كما تعودتوا تشاهدوا يعني دائما. هنا هاد القوالب الصغيره اللي على شكل مول عجيب، فانا سقيتهم بسيرو عادي، ما ضفت لهم حتى شي نكهه، حيت غنزينهم بالكريم فريش بنكهه الشوكولاته وايضا القهوه سريعه الذوبان. فانا حاولت انني نخلي النكهه يعني عاديه ديال السيرو. بالنسبه للقالب الثاني او البسبوسات الصغار العاديين، فانا خديت نفس الخليط او نفس السيرو، ضفت ليه قطرات من الفخاز او لي زاغوم ديال الفخاز، لذات الفخاز، وسقيت بهم داك القوالب الشكل الثاني اللي ضاف لهم واحد المذاق مميز، نفس العجين ولكن المذاق مختلف تماما. هنا كما شفتوا كما كنأكد لكم زينتهم بالكريم فريش اللي شاط عليا
اللي هي على القالب الاول، وضفت ليه القليل من الشوكولاته والقهوه سريعه الذوبان، والقالب الثاني زينته بالكريم فريش وايضا من حبات الكرز، ورشيت عليه القليل من الكاكاو اللي ضاف ليه واحد الجماليه، جو لذاذ بزاف بزاف بزاف. متاكده انهم طبقوهم ويعجبكم مليون بالمئة. هنا غنشارك معكم ايضا الفقاس اللي كنحماق عليه، خصوصا الناس اللي ما عندهمش مع الفقاس اللي كيكون فيه الزنجلان وفيه يعني حبه حلاوه والنافع الى غير ذلك. فانا هذا الفقاس كيعجبني بزاف، كيجي النكهه ديال الصابلي مرمل ناجح 100%، ما كيتعجنش. العبار بطبيعه الحال غيكون عندنا هنايا بالكاس ديال العنبه. المقادير واخا تشوفوهم كتار ولكن كيحطوا واحد الكميه كبيره وناجح مليون في المئة. ما عليكم الا انكم تتبعوا هذا المقطع يعني دقه دقه باش ينجح لكم 100%. متاكده انكم غتطبقوه وغينجح معكم وغيولي من بين الوصفات اللي معتمده عندكم في المطبخ ديالكم. هنا كناخذوا شي اناء كنضيفوا 5 بيضات الحجم متوسط، ايضا نضيفوا 2 ديال الاكياس من السكر بنكهه الفاني. اللي عنده الفاني يضيف الفاني، اللي عنده فاني يعني سائل يضيفه ماشي مشكل. وكنضيف ايضا 4 كؤوس من السكر. ما تخافوش من الكميه، فما كيجيش الحلو بصفه نهائيه، يعني الحلاوه ديالو عاديه ماشي حلو. الكميه اللي كتكون كبيره ديال الفقاس تبارك الله راه كيجي بزاف، كيحط بزاف. من بعد ما كنمزجوا هاد المكونات جيدا جيدا، تجانس لينا السكر مع البيض وما يبقاوش على شكل حبيبات. انا تهرس ليا الطراب اليدوي فاضطريت انني جبت الطراب الكهربائي. ضروري كنتعامل مع هذا الفقاس كانني كنطلع شي كيك، وكنستعمل كنطبق نفس المراحل في تجهيز الكيك. من بعد كنضيف 5 ديال الكؤوس ديال الزيت، 4 سكر 5 كؤوس ديال الزيت. كنأكد لكم ما تخافوش، فهو كيجي رائع جدا يعني بدون نقاش. غير طبقوا المقادير وانتم تكونوا متاكدين. هنا من بعد كنطرب مزيان، كنضيف كاس ديال بوريسيما. راه للاسف المقطع ديالو ما بانش، فالحمد لله ملي كنت خديت واحد الصوره. يعني بوريسيما الصغيره، علبه من بوريسيما الصغيره. هنا كنضيف 4 الخمارات، علبه من بوريسيما الصغيره. فهو حليب ماشي حلو، الحليب المذاق ديالو عادي، رخيص الثمن ديالو يعني تقريبا شي 6 دراهم ولا 7 دراهم ما عقلتش. كنضيف ايضا 4 ديال الخمارات من وزن 8 غرام. من بعد كنمشي كنغربل الدقيق ديالي، فضروري تغربلوه، وكنضيفو للخليط شويه بشويه. فهو كياخذ واحد الكميه ولكن ما تقصحوش العجينه ديالكم، خليوها تكون هشيشه ورطبه بحال اللي كتجهزوا الصابلي تماما. كنضيفو شويه بشويه وحنا كنخلط هنا بلا سباتو. حتى من بعد عاد باش كنستعمل يديا. ما تديوش على صوتي، فصوتي مبدل تماما، ضربني البرد، ولكن قلت ضروري انني نحط لكم هذا الفيديو. كما كتشوفوا الكميه ديال العجين كبيره تبارك الله. هنا غنوجد يعني المزيج او الخليط اللي عندنا به الفقاس، فتبارك الله راه كلشي كيعرفوا. ضفت ملعقه كبيره من الكاكاو اصفر بيضاء، ملعقه صغيره من الخل، ملعقه صغيره من قهوه سريعه الذوبان، وخلطت هاد المكونات وهاد العناصر كاملين. هنا العجين كما كتشوفوا راه شيت وسهل يعني التشكيل. كنشكل منه هكا دي باغيت كبارين. راكم عارفين تبارك الله الفقاس كيفاش كتوجدوه. من بعد ما كنت قسمت العجين فتبارك الله راه حطيت ليا واحد 5 ديال القطع ديال هاد الفقاس هادو. كندوز باش ندهنهم بالخليط اللي جهزت معكم ديال نسكافيه والكاكاو وايضا اصفر بيضاء والقليل من الخل والقليل من القهوه سريعه الذوبان. فكندهنوهم كاملين كيعطيهم واحد اللون رائع جدا، خصوصا من اننا كنزينوهم بداك الفرشيطه يعني الطريقه الاعتياديه العاديه اللي كنستعملوا كاملين تجهيز الفقاس. فالفرق بيناتهم هو ان الفقاس هذا كيجي بمذاق الصابلي هشيش، خصوصا اللي بحالي ما كيعجبهمش النافع.
لا سواء في الفقاس او ايضا في القريشلات، يعني الاشياء اللي كيكون داخل فيها النافع ما كتعجبنيش. نقدر نشرب النافع بوحدو ولكن ما كيعجبنيش. هنا كما كتشوفوا التقطيع ديالو سهل، واخا كنغدرني في الطياب يعني طاب لي بزاف من التحت ماشي مشكل، راه ما يتكسر ما يتهرس ما حتى حاجه. كما كتلاحظوا في الجانب فانايا من بعد ما جبدتهم كنكون مجهزه الفواط سارده وكنحط عليهم هاد الفقاط لمده ساعه، وكنغطيهم ايضا فوطه اللي كتكون سارده ومعصر مزيان، وعاد كندوز للتقطيع. ومن بعد ما كنقطعهم فكنحمرهم من جويه بجوج كيجي لذيذ مقرمش. بالنسبه لهاد لاطارط هذه فكنت جهزتها معكم من قبل، كيجيو بواحد المذاق مالح شويه، ولكن هنا ضفت كاس من السكر الثقيل. الطريقه والمقادير كلها نخليها لكم في الرابط ديال الفيديو في صندوق الوصف. هنا للاسف المقطع ديال وجبه الغداء مشى لي تماما، عباره على بسطيله ديال الدجاج غير هي ما فيهاش الحلاوه. هنا كنت سجلت غير مقاطع من هاد البسطيله هذه، للاسف مشات لي المقطع ديالها تماما. من بعد ما تناولنا وجبة الغداء زارونا الأحباب والأصدقاء وشفنا الناس اللي باغي نشوفوا، فتوجهنا مباشرة للشاطئ البحر. فكيعجبني بزاف بزاف، خصوصا أنه كيكون يعني الناس قلالين بزاف بزاف، خصوصا نهار العيد كيكون واحد الجو رائع جدا جدا جدا. واخا العيد بنتي عامت ما قدرتش تصبر انها ما تدخلش ليه. دوزنا واحد الوقت رائع مع العائله. هنا هاد البيسه هذه وصلتني من زافول، بصراحه اول مره كنتعامل معهم، وفعلا فعلا الجوده ديال الالبسه ديالهم رائعه جدا. بالنسبه للبسه ديال بنتي فانا خديتها من واحد السيده راهيه جدا، وماما حتى هي تبارك الله عليها، يعني التعامل رائع. المستوى الثمن كتجيب كثير من الاشياء من خارج المغرب، فالرابط ديالها ايضا غنخليه لكم في صندوق الوصف. هنايا هاد البسه هذه وصلتني من زافول ماشي بوحدها، يعني كثير من الاشياء وصلتني من زافول غنشاركها معكم في اخر الفيديو. الاشياء اللي وصلوني كلهم رائعين، الجوده رائعه جدا، لا فينيتيو ما كتلقيش حتى شي مشكل في الاشياء اللي كتوصلك. حمقوني يعجبوني بزاف بزاف. هذيك الاولى يعني السميج الاولى اللي طويله كتبين هي على شكل فستان، ولكن انا لبستها مع السروال كتبين، فضروري تلبسوا من تحت شي حاجه. ايضا هذا التريكو هذا رياضي خاص بالرياضه، الجوده ديالو رائعه. وصلني هذا الفستان هذا في اللون الابيض، كنت عارفاهم بصراحه كيبينوا، ولكن واخا هكا كيعجبوني وفعلا ما ندمتش انني خديتهم. راني لابسه من التحت غير الفوقيه ديال خويا حيت راه كما قلت لكم كيبين، ومازال ما خديتش ليه شي حاجه اللي تناسبه من التحت، ولكن قلت ضروري نصور لكم باش تشوفوا هكا الشكل ديالو الناس اللي بغاو يشريوه بطبيعه الحال. فجميع الروابط ديال هاد الاشياء اللي خديت سواء انا او بنتي فغتلقاوها في صندوق الوصف. ايضا خديت هذا المفرش الخاص بالبحر، خاص بالبيكنيك عموما، رائع جدا. هو خفيف ما كيشدش الرمله بصفه نهائيه، والالوان ديالو رائعه، كاينين اشكال كثيره باثمنه مختلفه ايضا. وكان هذا هو الفلوق اللي دوزت معكم. كنتمنى يا رب يكون هذا الفيديو نال اعجابكم. ايضا ما تنساوش تدعموا القناه باللايكات، وايضا اللي كنتوا جدد معنا فمرحبا بكم. ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وتاكتيفوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ولا عندكم شي اقتراحات للقناه او اي مداخله ما تنساوش انكم تخليوا لي رايكم في صندوق التعليق. ما تنساوش ايضا انني كنبغيكم بزاف بزاف. كنضرب لكم موعد في فيديو جديد ان شاء الله. خليتكم على خير.